فيلمنا بيبدأ في حلبة مصارعة وبنشوف إن اللي بيفوز الشخص ده واسمه إيريك وده أخوه واسمه كيرت والاتنين إخواته من أمريكا. إيريك ده مصارع وواخد بطولة العالم في الوزن التقيل، وبعد ما خد البطولة بيسأله صحفي في اللقاء هل تقدر تفوز على بطل تايلاند واللي اسمه تومبو؟ إيريك بيقول له احجز لنا بس دلوقتي يا اسطى وهروح أعلم لك عليه. وفعلا بيروحوا تايلاند عشان يراقب المصارع القوي ده، واللي بيقع تحت إيده بيلمحه بيمرجح. وهما في الأوضة كيرت بيقول لأخوه ما بلاش تلعب المرة دي، أنا مش مطمن خالص وحاسس بالخطر. رد عليه وقال له عيب ياد اخوك جامد، وروح بس هات لنا شويه تلج انت وتعالى. وهو رايح يجيب التلج عدى على الاوضه اللي بيتدرب فيها تومبو، والاب يضرب في عمود برجله بكل قوه. راح رجع جري على اخوه وقال له بلاش يا اسطى تلعبه، ده انا شايفه بيكسر عمود خرسانه برجليه، ده شكله حلوف. ايريك قال له يا عم انا اسرع منه وهكسبه. وبيبدا الماتش. في الاول ايريك كان شغال شويه، بس بعد كده ما شافش نور. تومبو طحنه وضربه على ظهره ضربة غبية كده شكلها ضربة تعجيز. وكيرت رايح يتكلم معاه ضربه برجله وقعه على حجر الراجل ده واللي اسمه تايلور. وبيتكلم معاه كيرت وبيقول له اللي اتغلب ده اخويا. المهم شالوا ايريك ورموه بره، وكيرت عمال يطلب مساعدة من اي حد علشان يودي اخوه المستشفى ومحدش عايز يساعده. وبيجيله تايلور وبيركبوا عربيته وبياخدوه على المستشفى. وفي الاستقبال بياخدوا ايريك وبيقولوا له بكره الدكتور يجي يبص عليه عشان النهارده اجازة ومفيش دكاترة. وبيقعد لحد الصبح في المستشفى لغاية ما الدكتور بيجي وبيكشف على ايريك وبيقول لكيرت للاسف اخوك النخاع الشوكي بتاعه اتقطع وهيعيش مشلول طول عمره ولسه هيقعد في المستشفى 3 شهور. انهار لما سمع كلام الدكتور وقال لتايلور انا عايزك توصلني لتومبو. قال له انت مجنون يا عم، ده مصارع خطير. بس كيرت مصمم انه يقابله، فبيقول له تايلور مفيش طريقه تقابله بيها غير في الحلبه، وانك تلعب معاه ماتش، بس ده حلوف وهيموتك. وما رضاش يوديه لتومبو. زعل كيرت جدا وقال له انا هوصل له بكره هتشوف. خرج من المستشفى ومفيش حاجه في دماغه غير ان يلاقي حد يدربه علشان ينتقم لاخوه. راح لمدرب كده وقال له عايزك تدربني علشان عايز العب تومبو اللي انتوا حاطين صورته على الحيطه عندكم ده. فبيستهزأ بيه المدرب وكل الموجودين، فبيسيبهم ويمشي. وهو ماشي بيجيله تايلور بيقول له وانت بتتكلم بجد فعلا وعايز تلاعب تومبو؟ قال له طبعا يا عم، امال بهزر. قال له خلاص مفيش غير واحد بس واسمه زيان وهو اللي ممكن يدربك وهيخليك تقابل تومبو وتكسبه كمان. راح قال له طب يلا بينا يا اسطى، مستني ايه؟ فقال له لا بكره نروح له. والصبح بياخده علشان يقابله زيان وبيوصله لحد هناك وبعدين بيسيبه يمشي وبيقول له هو ماشي هرجع لك بعد شويه. كيرت وهو ماشي بيقع في فخ ويتعلق في شجره، وبيجيله واحد عجوز وبيقول له انت مين وجاي تعمل ايه هنا؟ بيحكي له كيرت الموضوع وبيقول له انه عايز يتدرب علشان ينتقم لاخوه. زيان بيقول له طب روح هات لنا شويه اكل وتعالى. كيرت بيقول له طب والتدريب؟ بيقول له زيان يعني هنتكلم كده وبطننا فاضيه وجعانين؟ فبيروح على قريه وبيدخل المحل بتاع البنت دي واللي اسمها مايلي، واللي بتكون بنت اخو زيان المدرب اللي هيدربه، وانها يتيمه من صغرها وان عمها زيان هو اللي رباها. كلمها وقال لها هات الاكل بتاع زيان، فبتقول له هو اللي بعتك؟ قال لها ايوه هو. وهنا بتحكي له قصتها وان زيان يبقى عمها. وهما بيتكلموا بيدخل 2 بلطجية عايزين ياخدوا فلوس منها بالعافية. كيرت بيضربهم وبيكسر المحل. بتزعل مايلي جدا وبتقول له ايه اللي انت عملته ده؟ كده العصابة مش هتسكت وهتيجي تكسر لي المحل. المهم خد الاكل وراح للمدرب، ولما بنت اخوه رجعت حكت لعمها اللي حصل، واللي بيبتسم كده وبيعرف ان كيرت ده حد كويس وبيوافق يدربه. فعلا بيدربه وبتكون تدريبات قاسية جدا، كل انواع التدريبات المحترفة علشان لما يقابل تومبو يقدر يكسبه. وكان من ضمن التدريبات دي كان بيخليه يفتح حوض، ولما ما قدرش فشخ له الحوض مش فتحه بس، وقال له كمان عايزك تكسر لي الشجرة دي. بس كانت جامدة وما قدرش كيرت انه يكسرها. زيان كان عايز يخليه قوي فقال له خد شنطتك وامشي. كيرت بيقول له يا اسطى انت عايز تكسر لي رجلي؟ راح فكره باللي حصل لاخوه، راح قلب حيوان وهاتك ضرب في الشجره لحد ما كسرها ورجله وجعته. وفضل يدربه زيان ويعلمه كل الاساليب لحد ما خلاه خلاص بقى جاهز انه يقابل تومبو. فحب يختبره زيان وقال له النهارده عندنا تدريب تاني، وخدوا وراحوا المكان شبه الكافيه كده وقعدوا. وسأله زيان بتعرف ترقص ديسكو؟ قال له ايوه يا اسطى عيب عليك. قال له طب قوم وريني كده وشغل له موسيقى. وكيرت سهل على الاخر. زيان راح لناس من اللي قاعدين وقال لهم انهم يضربوه علشان بيقولوا عليهم كلام مش تمام، بس كيرت بيقدر يضربهم ويعلم عليهم مع انه كان سكران. زيان كل ده كان عايز يوريهم قدرات كيرت. زيان بيقابل الناس المسؤولين عن المصارعة وبيقول لهم انه عايز كيرت يشارك، وبعدين بيمشوا ويسيبوه. وكيرت بيطلع اخوه من المستشفى وبيوديه عند زيان ومايلي. الراجل ده راح للزعيم بتاعه وقال له انه هينظم مباراة بين تيمبو وبين مصارع امريكي. فضحك الزعيم باستهزاء فقال له بس يا باشا ده اللي مدربه زيان. فارتبك الزعيم شوية فقال له الراجل ان اللعبة هيكون بالطريقة القديمة اللي هي تربط ايديك كده وتحطها في ازاز. فالزعيم قال له طب انت عايز مني ايه دلوقتي؟ قال له انا عايز منك $1,000,000 اراهن بيهم على تيمبو. قال له ماشي وانا واثق فيك. مايلي راحت تنادي على كيرت بسرعه وهو واقف مع اخوه لان جات لهم رساله انهم هيشاركوا في المصارعه بس بالطريقه القديمه. ايريك بيقول لاخوه بلاش تشارك، انت كنت بتنصحني وانا مش بسمع كلامك، دلوقتي انا اللي بترجوك بلاش ونرجع لبلدنا. قال له انا لازم العب واكسبه عشان اجيب لك حقك، وسابه ومشي علشان يكمل تدريب.
الناس دي خطفت مايلي وتومبو اغتصبها، وعلشان عارفين ان كيرت اقوى منه وهيفوز عليه خطفوا كمان اخوه علشان يضمنوا خسارته وعشان $1,000,000 طبعا. ولما رجعوا لقوا الكلب مضروب بسكينة وإيريك مش موجود. زيان خد الكلب بتاعه في عربية تايلور عشان يوديه المستشفى. وهنا بقى بدأ الماتش وبدأ يكسروا الإزاز. وجه الراجل اللي مراهن على تومبو وقال لكيرت لو عايز اخوك يبقى لازم تخسر الماتش، وكيرت اصلا عمل كده علشانه وما عندوش استعداد انه يخسر اخوه. وزيان راح ينقذ إيريك من العصابة وكان تايلور بيساعده. وبدأ الماتش وكيرت طول المباراة عمال يتضرب، وساعات كان بيتفادى الضرب علشان ما يتأذاش، وكان مضطر انه يتضرب علشان اخوه ما يموتش. وفي كل الجولات كيرت اتطحن. تومبو بيستفزه وبيقول له انت هتبقى وجبة لذيذة كده زي مايلي في السيكو سيكو. كيرت بيتجنن وبيروح لمايلي وبيسألها وبيقول لها قولوا لي الحقيقة، فبتعيط مايلي. وهنا بيفهم اللي حصل ورجع تاني يلاعب الحلوف ده وعمال يتضرب وسكت علشان اخوه، لغايه ما لقى زيان وتايلور انقذوا اخوه وشافه قدامه بيهتف وبيقول نوكسيكاو، يعني بالعربي كده المحارب الابيض. راح لمايلي وقال لها قطعي لي الحبل ده بسرعه، ومسك الحلوف ده بقى فقعه العلقه التمام وعلمه الادب واخد حق اخوه وحق مايلي وحق الكلب كمان، واخد حقهم كلهم وفاز بالماتش. وكده بيخلص فيلمنا. لو عجبك الفيديو اشترك في القناه واعمل اعجاب على الفيديو، وسلام.